خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا الحفل في المسجد وانا اللي شرفت على الزينة ديالو، وانا كنصايب في هادشي كله، يعني شي حاجة اقتصادية وشي حاجة في متناول الجميع. وكاين عندنا الحفل ديال الجوائز وديال سميتو هويا الجوائز وديال الشهادات، ان شاء الله غنشدوهم اليوم. راه خديت الشهادة ديالي، غتشوفوها ان شاء الله معي في الفيديو. وانا اللي شرفت على الزينة ديال المسجد انا وبعض الاخوات، والفضل كيرجع للاستاذه ديالنا من بعد الله سبحانه وتعالى. هي عامله مجهود ديالها كثير معنا باش نتعلموا، باش نستافدوا حتى حنا، وباش نتعلموا نقراو، وباش نتعلموا نكتبوا، باش الا مشيتي شي بلاصة تعرفي تقراي واحد غير البلاكه تعرفي تقرايها، تعرفي تقراي شوية القران. وراه رتلت واحد شوية ديال ايات الكرسي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. وهاد الشهادة ديالي غادي نشدها ان شاء الله من نكمل الزينة ديال المسجد ان شاء الله. درنا الاحتفال مع الاخر ديال السنة وداكشي، ودرنا شوية ديال الزين وداكشي المسجد. جاو عندنا المؤثرات، يعني الاساتذة حضروا معنا حتى هما الحفل، مع كاينين الناس ما كيبغوش يبانو، كنحترم القرار ديالهم وكنتمنى التوفيق للجميع. وكنشكر الاستاذة ديالي من هنا، كنشكر الاستاذة ديالي على المجهودات اللي كتقدم لينا، وعلى الصبر ديالها معنا، وعلى الشرح اللي كتشرح لينا على بزاف ديال الحوايج. وكنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. دابا غنكمل الزينة ديال سميتو ان شاء الله. تشوفوا تسمعوا الترتيل ديالي. وها الشهادة ديالي حتى هي، انا شديت الشهادة ديالي، ما هي ديال ديك العام راه صايبتها وحطيتها، وهذه هذا العام هذا ان شاء الله قديتها حتى هي. المهم مع عطاتها لي الاستاذة ديالي. ودرت واحد اللبسه ديال الحيك الصويري، هادو هما اللبسه ديال الصويريات اللي كانوا تيديروا في زمان، في ايام جدودنا وايام الامهات ديالنا. ونخليكم مع الصلاة. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله. بصوتها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو السميع العليم. لا يؤوده حفظهما وهو السميع العليم. حفظهما.